صباح الخير. قبل فترة نزلنا لكم فيديو شلون تقيس ضغط وانت مو اختصاص طبي، لكن جماعة السكر زعلوا، فلا تزعلون. يلا تعال اعلمكم. هذا الجهاز جهاز السكر. احنا ما راح يهمنا الجهاز، راح يهمنا القراءة. ليش؟ انه وما تهمنا القراءة نريدها دقيقة، لان احنا حالة طارئة، لا سامح الله اذا شخص عندك بالبيت اغمى عليه او بسبب هبوط السكر او صعود السكر، فاحنا نريد درجة تقريبية، ما يهمنا الدرجة بنسبة 100%. هناك واحد ممكن تروح انت بمختبر وتسوي، لكن احنا كحالة طارئة ممكن اريد اعرف ايش قد السكر مالته، ممكن 50، ممكن 200، ممكن 300، راح ينطيني درجة تقريبية حتى أأمن. فاحنا اتفقنا انه هذا الجهاز ما ينطيني بنسبة 100%، لكن يخدمني جدا. ليش؟ لان ينطيني كنسبة تقريبية راح تخدمني كأنا حالة طارئة، او انت بالبيت لا سامح الله عندك شخص فقد وعي او اغمى عليه.